هذه الاغنية تاع المغاربة. اسمع اسمع اسمع. Copier coller copier coller copier coller. كي سمعتوا الاغنية هذه عرفوا باللي هذه l'origine نتاعها من المغرب الشقيق. المغاربة يخدموا جماعة ترق. ايوا باش نقول لكم والله لا سهلة، copier coller مخيرة. شوف تريح دير طابله، انا قادر هنايا في الحصة نتاع المنشار نديروا حصة نسموها copier coller. المخرج بعث لي les images، بعث لي شو راه صاري هاد الايامات. طالع هابط امن ولا ريح. Coller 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 حبس coller. هايوا راه صاري النقه راهي صاريه بين القنوات. هذا يقول له انت سرقت لي وهذا يقول له انت سرقت لي، وراهي داخله في بعضها. نرجعوا للسرقه، نرجعوا قبل ما نروحوا لهذو اللي سرقوا بعضهم. كاين سرقه الافكار واه يجوز، بصح نهار اللي تكون كاين حقوق التاليف ونعرفوا باللي même هذه الحصة هذه ماهيش مسروقه، ثم نقولوا باللي كاين قانون copier coller. Même الحصة تاع المنشار قال لك سرقوها الفهمه، الفهمه ثاني سرقتها على بلا حدود، بلا حدود ثاني سرقوها على عشتو، والدنيا راهي رايحة غير سرقه سرقه جماعة. ها copier coller. زيد بعث لنا الفيديو، زيد شرا صاري شرا صاري. سيدي المكتب الكرسي هذا باش يكون. ارجع. السرقة تمت في الليل، احنا على بالنا من مصادرنا الغير موثوقة باللي الحصة هذه سرقوها في الليل، سرقوها في الليل، في الليل سرقوها. واحد المثل قالها لي الحاج الاخضر بوخرس، شا قال لي؟ قال لك لكل فرعون موسى، لكل فرعون موسى. ما محل الحصة تاع المنشار copier coller. عندك لا تطيح تقبض غير الريح. انت عندك زوج مقاولين تقول لهم طفيره. وجد روحك راك واجدة، هيا هابط. شوف الكفاءات يا شيخ. بين الذيابه. ها بين الذيابه. ها بين الذيابه. ها بين الذيابه. ها بين الذيابه. هيا يا جماعة احنا المهم كل واحد يتلاها في الحصة تاعو. احنا راه عندنا الحصة تاع المنشار باش نعاود نفكركم. احنا هذا الحصة راني خايف يسرقوها لنا في الليل ولا في النهار، انا خايف يسرقوها لنا يا في الليل يا في النهار. احنا المهم الحصة هذه رانا دايرين لها كاظمه وحقوق البث راهي محفوظة في ال congélateur. طالع copier coller، هاي l'original تاعها. ها اسمعوا ها الفيديو من جابوا من سرقوا الفكرة هذه. ها طالع هابط واه يا امي واه يا لولي والطمر هو اللي ودبر ولد. انا ماشي نقلب الطابله، اروح اقلع لي غير هذه، اروح نحي لي هذه، نحي لي هذه، نحي لي هذه، نحي لي هذه، لا لا نحي لي هذه. ها لا لا هو انا اقلب الطابله الثاني، هذه الزجاجة تاعي هذه الثاني، انا ثاني نقلع الطابله، انا ثاني نبدل الطابله، انا ثاني. اي هبلتوني ما بغيتش نهضر بصح نهضر. في انت هابط وهو هابط وحصه المنشار طالعه طالعه طالعه. ان شاء الله.